هلا، شلونكم؟ حتى نحضر كيكة العصرونية تعالوا وياي. كوب ونص سكر مطحون. ليش شكر مطحون او سكر مطحون؟ حتى الكيكة ما تصير سمرة. 3 بيضات على شوية فانيلا سائلة على برش ليمون وشوية ليمون، هاي سوالف بنتي. هنا نص كوب زيت على ظرفين baking powder على 3 اكواب طحين ونص كوب حليب. اخلط المواد السائلة واحد والمواد الجافة واحد، وبعدين على اضيف اخير شي كوب مي. نفس الكوب نستخدمه بكل القياس، يعني اي كوب انت راح تستخدمينه استخدمينه نفسه بالكل. قسمته هنا نصين، نص خليته ابيض والنص الثاني خليت عليه قهوة سريعة التحضير، وقسمته الى قسمين وخليته بهذا الشكل، وخليت عليه شوية فستق، جوز، لوز، اي شيء عندكم، وخليته على درجه حرارة 180 درجه 45 دقيقة وصارت. بس انا ضفت لها شوية 5 دقائق بعد لان احبها شوية تكون مقسبه. والف عافية، ان شاء الله عجبكم هذا الفيديو، واشوفكم شوكت بالفيديو الجاي. bye bye.